يا اعزائي المشاهدين، يشتركوا في القناة بردي. واش غير تفرجوا وتهربوا؟ وحق ربي العالي ونلحق على شي وحده تفرج بلا ما تشترك وما ديرش لي اعجاب، تنحكم عليها تخلص بلاطو غد في قابو ياوا. ايوا غير زيدوا اشتركوا بردي. ايوا انا نجري والكلب يجري، اه والله ما تشدني. لا لا خيتي، وتقول عمرو ما شفتوا بعضياتكم. ايوا كرمت السنية ايمان، طلعي انت نشري الكسوة وانت روحي نعطيك الفلوس تمشي تجيبي واحد القبصه ديال زلاميط. ال briquet يبان لي ما بغاش يشعل، باينة تكوني قستيه بالماء. وانتي نطلع انا نشر الكسوة ويمان تمشي للحانوت. ومالكي انت ما عندكش رجلين؟ لا عمتي، راه مول الحانوت خفتو البارح، بقى غير يبحث فيا اشكون انتي ومنين جيتي، وخفت غير يخوني حتى عينيه ما يعجبوش. الله اكبر، ايوا سوسم وكاسوسم، يا عينيك انت اللي يشوفهم يبات بلا نعاس. يا شدي في السع ورواحي وبركاك بالدفيشيه. والله الا قالت لك يبحث فيها، حلا زينها ولا كحل عينها، اما داوهاش حتى في الشمعات بناتي. وما تباني لي انت عاد جالسة، نوضي من تما تقعديه، انت اللي دسرتيها انت حتى عجبها الحال وضربت الجبيرة. عمتي يا عمتي، احضي راسك، الخوانا اليوم يهجموا. قال لي فين تسكني وما بغيتش نقول له، هو يقول لي راني شفتك تدخلي عند عيشه، هاوي انا نضربها بجريه وحده حتى لهنا، هاولي نو خصني فغز قمشانس. زيدي زيدي يا الهنكوشه، راه غير سول، راه يعرفنا. اما نعاودش نمشي عنده، انا با يذبح لي لو كان يسمع لي نهضر مع الرجال. ايوا روحي وكا روحي الكوزينة نساي سوق الطياير، يا انت حاصله في مول الحانوت كيتك. وخالتي عيشه غادي نمشي نصرف شوية نديرو الغدا لما واختي ابغاو يجيو يباركوا لي. اسماء قولي لي كاع واس من جيب. هيا نوري بغاو يجيو، ايوا خليو تنسى بعدا واش تيجيو يديروا من دروك. ها يا بردي، واش ما يفرحوش بولدهم؟ زعما غادي يجيب لهم الزريعه. لا واه تجيب لهم الحمص ماشي الزريعه، يا كيتك انت وياهم غادي تولد لهم هنا مناظوره. يا انا نطيب لهم اخويا مش الخلا. واش تراها تقول هاد بنت خوك؟ ها خويا سعيد، راه عمتي هي اللي قالتها لي البارح، قالت لي كاع يسميو لك مش الخلا. هاوية ما تلفسه، راكي تقولي شي بالدعايه بردي، واش انا قلت هاد الشي؟ ايوا سوا الا ما رانيش مليحة، هادي ما تيتخلطوا لي المنامات مع الصح، واش بالفرحه بين راني معاكم ولا ما نعرف. ايوا روحي روحي للشغل ديالك، شي نهار تقولي شي عجب وتغرقيني في الغيس. ما قلتيليش واش من جيب خالتي عيشه؟ بصح قولي لي غير على حساب طبسي واها غادي تجي غير ما اختي. اي انا خاطيني، اشوف انت باش بغيت توكل، واش شاورتني من عرضتهم؟ ايوا كمل على رايك بوحدك، ومالك عمرو ما قلت نعرض على خالتي عيشه ونعد لها حتى انا الفطور، ها ولا انا ما نستاهلش؟ يا بردي واش نسيتي؟ زعما مي كنتي مريضه كنتي تغداي بالكفته وتعشاي بالكبده، ياك ما صحاب لك راجلك اللي كان يجيبهم لك؟ لا والله والو، كلشي من جيب سعيد، وزايدون راكي ديما معايا، كنتي ساكنة معايا سيدي بردي، نصبح عليك ونعشي عليك ندير نعرضك. يا روحك يا روح، اللي ما عندوش الزهر غير ما عندوش، هتفيش عليا بالكفته والكبده، لحقا شفتني ما نعقلش، اي علم سيدي ربي واش كاع كنتو توكلوني ولا تخليوني بالجوع. ايوا ها سقسي اسماء تقول لك راها شاهده عليا، اي انا ما فيها لا فيوش لا زيادة، والله لا. عارفه هتجي معاك حتى هي، غير حاله فيك الفم ما نعرف واش درت لها. يا قولي تبارك الله، قولي تبارك الله، اما كان اللي قتلنا بالعين قدك انت، الوحم الاول ضربت فيا يا انا، ابدات بيا. كيتك ما لقيت فاش نعين فيك انت، راه غير هاد الوحم حلها العينين عليك وصافي، يا مسكينه تا بنتي كيمها ما عندها زهر. سلامة السي الجزار، اختار لي واحد 3 كيلو باللحم الاحمر، شي مرصوزي الله يرحم لك الوالدين. ايوا هي شي فيش طهاتي. الله يا ودي، ازعما الخليفة ديالي راه جاي في الطريق، مرحبا بك في السابع من يزيد لي الشير. سخر ولدي الله يسخر، راني زدت لك واحد نص سرطان وطن الله. ايه والله يرحمك الوالدين، وها بالسلامة. ها واحد السلام عليكم. شوف اسيدي، عبر لي واحد نص كيلو لوز، واحد نص كيلو برقوق، وواحد القوطي ديال الزيتون. انت الا ما خفتش نكذب نسيب عيشه. واه صاحبي، راني ديما نجي نصرف عليك. اشوف راك معروض بالسابع عندي، او جبت اصحاب الدار، او الا كانوا عندكم طاردياب جيبوهم. مرحبا بكم، مرحبا. الله يسخر، الله يسخر ان شاء الله. واش العشية ولا غدوه؟ لا المرأة راه عاد بدات توحم، اشوف فوقاش تولدوا، واش عام ولا اكثر، كيفي كيفك الله اعلم. المهم مين يزيد نعلمك. ومالك مسبق الفرح بليلة؟ هذا هو اللي قال لك سبق الحطب قبل ما يخطب. ايوا الله يسخر، الله يكمل بالخير. اقول العيشة راني عاد نسالها واحد 600 دورو. غير يقطعها من عندي معنى. اما فيا اللي وصلها الخبار الشينه، تمشي هانيه تلصقني وتحرم عليا الفرحة. ازيد راني موالف بالخساره، زيد قطعها. خالتي عيشه راني جبت المصروف. يا جبتو لحبابك، واش جبتو ليا يا انا؟ اخويا سعيد انا نطيب لكم، زعما اللي يذوق الماكلة ديالي ما يشبعهاش. لا يا انا بغيتهم يشبعوا، وهي ودي واه غير عدلي لي الطياب وما تحشمينيش مع مالين الدار، الله يرحم لك الوالدين. كاع ما تخافش اخويا سعيد، والله تا ياكلوا صباعهم. اختي ميلود الله يهديك، وبناقص بهذا الغداء اللي غادي تعدميني به ما اختي، اشكون غادي يخدم عليهم الشغل من ياكلوا صباعهم؟ ايوا تنوضوا عليا من هنا هاد العقاقن، يا غادي تطلعوا لي السكر اللي بقى عليك انت كملاتو زينة الفعايل ديال بنت خويا. يا ربي شوف في الحالة يا ربي. خالتي فين راه هذيك الكفتة اللي شويت للبنت؟ راني جمعتها ودرتها في لاميني ودرتها في واحد الميكا باش ما تبردش. واش تبغيو تديو الاجر غير بوحدكم؟ نشاركوا كاع في الاجر. قال لك سعدات اللي تهلا في الموحمه. ويلا هي نمشيو. يا فقدي الاول ديك البوطه تكوني هانيه نسيتيها بشعوله كي عوايدك. هلا راني فقدتها، راني بلعتها قبيلة. عمتي هاو ما جاو. هي تجيك في الراس يا سمعي عندي مزيان يا وحق سيدي ربي، وتحلي داك القمقوم وتقولي شي هضره، ولا من نهضر انايا انت تبرقيني نذبح لك اللي نقول انا انت غير سكتي، وراني وصيتك ايوا هرمي العين. لا عمتي انا ما نقول والو، يا انا خاطيني. يا مبروك عليك يا بنتي، والله لا فرحت من قالها لي سعيد. لا يخطيك يا خالتي. يا اما الحبيبة، يا النهار وذا مقران من زريق شم. ايوا اختي سعاد اكي راكي دايرة. عمامي قعورتك وتقيب باكي السكيا السلام إن ناس قتنيني حولين خير قمني غاسي وضجنا، وحتى السابعة بنتي هودوا لعندنا نديروه تما إن شاء الله. حلا خيتي معزوزة يديروه هنا حسن كل شي قريب. مال دار با واش ماشي دار يمشي يدير الفرح عند نسابو، واش راه في الخلا وزايدون راه حتى حنا ولدنا. اسوس مشم. ايوا واش تا قلت؟ غير قلت لها حتى حنا نسالو في حفيدنا اللي غادي يزيد، وهي ودي واه. كاع ما تدقوش على ولد مش الخلا تا يزيدوا يسميوه سعيد. اختي كيسميو لك حتى انت بحالي في العروبية، علاش ما تجلسيش معانا هنا عند عمتي عيشه ولا مع خوك في دارو باش تبياضي بحال بنات المدينة؟ وما خاصني نخلي الدار ديالنا باش نحوز راسي لديور الناس. احي عليك راها دار خوك، علاش ما تجيش؟ هتشبعي غير الدانون والقوفريط، كل يوم يجر لي اسماء بالحانوت وهي كاع ما تبغيش تاكل، ابعدا فيك انت خير بالصليح. ويلي ويلي واستغفر الله. اميلودا روحي جيبي ديك الصينية راها تيبرد. يا عمتي فوقاش عمرنا هاد البراد؟ ماشي انت اللي قلتي لي ما نديرو لهم بولاتاي نحطو لهم غير الغداء. يا عمتي عايشة واش نمشي نحل الباب؟ هيا بردي شكون اللي حق خر؟ راه يكون داك العتوق عرض لي شي جراد خر، غير مو اختو وصلوا راهم هنا. خيتي الضامية مرحبا، لالا الزاهية زيدوا زيدوا مرحبا بكم. مبروك عايشة مبروك. الله يبارك فيك، العقبة ان شاء الله عندي امان بنتك. يا مسكينة الله يفك وحايلها ان شاء الله. امين لالا الزاهية، امين في حياتك ان شاء الله. يا جينا نباركوا لبنتنا يا اسماء. ايوا زيدوا زيدوا مرحبا بكم، راهم هنا حتى نسابنا. ايوا نمشيو عيشة حتى تكوني بوحدك ونوليو. يا حلا والله والو، زيدوا زيدوا. هادي انت عمتي الضاوية او حق سيدي ربي لا راني جاي نقول لكم روحوا تغداو معانا، زعما راكو عزاز عليها البدا تقسي عليكم في التليفون. يا مبروك عليكم اخيتي معزوزة، الله يثبت الغرس والله يفرحك بحفايدك. الله يبارك فيك ويديمك، اش ما يسفرح ربي ولا تشم. يا عيشة عندك شي بندير شي بيه؟ او روحي نديرو شوية الصف ونفرحو شوية مع خيتي معزوزة. اوا هلا الزاهية راني جايبة نزنزنو ونجيبو. اش ما يعز ربي الحبيبينو، او والله الا نقناض اكيد شي حيو ونطرح قعماني.